الشيعة اللي انقتلوا من 91 و92، ومن يوم ما حكم هو كان يذبح فيكم. مليون عراقي، مليون عراقي دمهم سكب على الأرض في حرب إيران مع العراق.